سلام حبايبي. لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ شو هاد القلوزه هادي؟ درت بحال شي ناس. المهم الحبيبات ديالي، غادي نعدل معكم الحريره، خليكم معايا. شوفوا، مشيت نجبد الكوكوت من الفوق وهرستها غير دابا، يا ربي السلامه. جبت الكوكوت زعما باش ندير الحريره، ساعة شخشختها. المهم هنا عندي كلشي مقطع هكايا، حماص وداكشي كلشي، سكنجبر، خرقوم، البزار. هذه عندي هنا الكرافس، ها هي، غادي ننزل. هذا هو قزبر. هنا عندي واحد العظم، ها هو، غادي نديرو هنايا ديال اللحم. صافي، شعلت عليها البوطه، غادي نتسناها حتى تدير باش نكمل على التحضيره ديال.